السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ نتمنى أنكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. في الفيديو السابق ديال البرودوي سكالير شفنا شنو هو البرودوي سكالير، كيفاش كنحسبوا هذا البرودوي سكالير هذا، وفين كنضيفوا هذا البرودوي سكالير. شفنا ثلاثة د الحوايج: كيفاش كنحسبوا لو كوسينوس دان تريونغل اورينتي، كوسينوس ديال زاوية موجهة، وكيفاش كنحسبوا السينوس ديالها، كيفاش كنحسبوا مساحة المثلث، وكذلك شفنا كيفاش كنحسبوا لا ديستونس اونتر دو بوين، مسافه بين نقطتين، ولا نورم دان فيكتور منظم متجهه. في هذه الحصه ان شاء الله تعالى غادي نشوفوا ليتود اناليتيك دين دغوات. اشنو هي لا دغوات؟ اشنو هما لي فيكتور اللي مرتبطين بها، اي المتجهات المرتبطه بهذا المستقيم هذا. كيفاش كنحددوا ليكواسيون كارتيزيان دين دغوات، كيفاش كنديروا لا بوزيسيون ريلاتيف اونتر دو دغوات او الوضع النسبي من بين مستقيمين، يعني كيفاش كنبينوا مستقيمين متعامدين او متوازيان. كيفاش كنحسبوا لا ديستونس دان بوين اون دغوات، كيفاش كنحسبوا نقطه او مسافه نقطه عن مستقيم. هادشي كله ان شاء الله تعالى غادي نشوفوا في هذا الفيديو هذا على بركه الله. دونك ليتود اناليتيك دون دغوات او دراسه تحليليه لمستقيم. دونك قلنا لا دغوات دي، لا دغوات دي عندنا مستقيم دي وعندنا جوج المتجهات، عندنا الفيكتور اي والفيكتور ان، او المتجه اي والمتجهه ان. كل متجهه عندها سميه، كل متجهه عندها سميه. بالنسبه للمتجهه اللي الحامل ديالها كيكون موازي للمستقيم او منطبق مع المستقيم اللي عندنا، كتسمى الفيكتور ديريكتور او متجهه موجهه. هذه كتسمى فيكتور، دونك نديرو ديريكتور، متجهه موجهه. بالنسبه للفيكتور او المتجهه اللي الحامل ديالها كيكون عمودي، الحامل ديالها كيكون عمودي على المستقيم، الحامل ديالها المتجهه، هذه كتسمى الفيكتور نورمال، الفيكتور نورمال، متجهه منظميه، كنا متجهه منظميه على المستقيم. مزيان. بما ان الحامل ديال هذه عمودي على المستقيم والحامل ديال هذه موازي للمستقيم، يعني اش؟ يعني ان لي دو فيكتور سون اورتوغونال. دونك البرودوي سكالير ديالهم ماشي في ان، البرودوي سكالير ديالهم كيساوي صفر، البرودوي سكالير ديال هذه دو فيكتور كيساوي صفر. مزيان. دابا كيفاش كنحددوا الفيكتور؟ كيفاش كنحددوا الفيكتور نورمال انطلاقا من الفيكتور ديريكتور او العكس؟ كيفاش كنحددوا الفيكتور نورمال انطلاقا من الفيكتور ديريكتور او العكس؟ مثلا عطانا في تمرين دي la droite passant par le point A et de vecteur directeur moins 1 3. وانا محتاج للفيكتور نورمال، ما بغيتش الفيكتور ديريكتور، محتاج للفيكتور نورمال. دونك اشنو هي الفيكتور نورمال هنا؟ دونك اشنو هي الفيكتور نورمال؟ دونك الفيكتور نورمال هي اش؟ دونك اشنو كنديرو؟ كتكون عندي موان 1 3 هي الفيكتور مثلا ديريكتور، دونك الفيكتور نورمال كتولي هي موان 3 موان 1 اولا 3 1. كيفاش لقيناها؟ تبع معايا وغادي تفهم. كتكون عندنا الفيكتور ديريكتور مثلا لي كوردوني ديالها ا بي اون جينيرال، دونك الا بغيت نخرج منها الفيكتور نورمال فقط كتقلب الترتيب ديال هاد الجوج، ولكن بشرط ان واحد فيهم تعكس ليه الاشاره. مثلا الارتوب هنا تجيبوا لهنا وتعكس ليه الاشاره يولي موان بي، وهذا فقط تجيبوا لهنا تكروازيوهم، اولا هذا تجيبوا لهنا تخليه، وهذا تجيبوا لهنا وتقلب ليه الاشاره. خدم بالطريقه اللي عجبتك، جوج بهم صحاب. اتفقنا؟ دونك الفيكتور نورمال انطلاقا من الفيكتور ديريكتور او العكس، راه حتى الا عطاك الفيكتور نورمال كنتي انت محتاج الفيكتور ديريكتور، راه كنخدموا بنفس الطريقه. دونك او العكس. مثال، يلا نخليكم تفكروا شويه. ان 2 غاسين 3 اشنو غتكون يو؟ دابا عطاني الفيكتور نورمال بغيت نخرج انا الفيكتور ديريكتور، اشنو غتكون؟ فوالا. دونك غندير، كاين فيكم اللي اختار موان غاسين 3 2، وكاين فيكم اللي اختار غاسين 3 موان 2. فقط هادو قلب ليهم البلايص، وحده فيهم غير ليها الاشاره، وحده فيهم واحد العدد فيهم غير ليه الاشاره. يعني نفترضوا مثلا عندي يو 1 موان 7، بغيت ندير مثلا، يعني غنقلب ليهم البلايص، غنجيب هذا لهنا موان 7 وهذا غادي نجيبو لهنا كيتكروازاو 1. هذا مثلا بغيت نقلب ليه الاشاره فيه زائد غنردو ناقص، اولا هذا فيه ناقص نردو زائد، وكتولي عندي الفيكتور نورمال. بهذه الطريقه باش كنخرجوا الفيكتور نورمال.
اشنو عندنا في البروبريتي؟ دونك اش كتقول البروبريتي باش ناخدو هذا الشيء؟ البروبريتي كتقول الا كانت عندنا دي لا droite d'équation ax plus by plus c est égal 0. عندي هاد ليكواسيون هذا. شنو هي الفيكتور نورمال؟ كيفاش كتحدد الفيكتور نورمال انطلاقا من ليكواسيون كارتيزيان de la droite؟ Donc le vecteur n AB, le vecteur n AB est un vecteur normal AD المتجهة ذات الإحداثيات AB متجهة منضمية على المستقيم D. وشنو هي الفيكتور ديريكتور المتجهة الموجهة؟ شنو هي المتجهة الموجهة؟ لو فيكتور هاهي الخاصية دابا واضحة. U اشنو غندير؟ فوالا موان بي ان اولا بي موان ا، واحد فيهم ملي غنقلبو ليهم الترتيب واحد فيهم غتغير الاشاره ديالهم. est un vecteur directeur de D المتجهة U ذات الإحداثيات ناقص بي متجهة موجهة للمستقيم D. ناخدو اكزومبل. عندي مثلا اكزومبل، عندي لا دغوات دي، عندي المستقيم دي المعادله ديالو جوج اكس ناقص 5 يكغيك زائد 1 كتساوي صفر. هي المعادله 2 اكس موان 5 يكغيك بلس 1 تيغال 0. بغيت انا نخرج الفيكتور نورمال، محتاج مثلا الفيكتور نورمال. اشنو هي الفيكتور نورمال؟ فوالا كناخدو الاعداد عادي. شوف معايا، عندك ا اكس بلس بي يكغيك، اشنو هما الاحداثيات ديال المتجهه المنضميه الفيكتور نورمال؟ هما ا بي. دونك شنو غندير هنا؟ 2 موان 5. وشنو هي الفيكتور ديريكتور؟ الفيكتور ديريكتور هي اش؟ بغيتي تجيب هذا لهنا وتجيب هذا لهنا وهذا تقلب ليه الاشاره باش يكون عندك كلشي موجب، لا كذلك. دونك هذا غيتجيب لهنا وهذا غيتجاب لهنا. دونك هنا موان 5 اش تولي؟ غتولي بلس 5 وهذا فقط نخليو ليه الاشاره. واحد فيهم اللي كتغير ليه الاشاره ديالو، ماشي بجوج، واحد فيهم. اتفقنا؟ وكتولي هنا الفيكتور ديريكتور. هادشي هذا غادي نوظفوه في واحد ليكزومبل اللي غادي نخدمو فيه ليكواسيون كارتيزيان دون دغوات. هاد لا دغوات اللي غتكون ديفيني باغ ان بوين هي ان فيكتور ديريكتور. كتكون معرفه، المستقيم كيكون معرف بنقطه ومتجهه موجهه. علاش؟ لان غادي نحتاجو حنا هاد الفيكتور نورمال. اتفقنا؟ دونك نتمنى انكم تكونوا فاهمين هاد الفقره هادي، وندوزو دابا كيفاش كنحددو ليكواسيون كارتيزيان. هاد ليكواسيون اللي كنا حاطينها هنا كيفاش حنا اللي غادي نحددوها انطلاقا من المعطيات اللي كيكون عندنا في التمرين. على بركه الله. دونك على بركه الله نكملوا. دونك وصلنا للفقره الثانيه، ليكواسيون ديال دغوات ديفيني باغ ان بوين اي ان فيكتور نورمال. بالعربيه معادله مستقيم معرف بنقطه ومتجهه منضميه. كيفاش كنحددوا ليكواسيون ديال لا دغوات؟ هذا هو او معادله المستقيم، هذا هو اللي فيه من هذا العنوان هذا. عندي واحد لا دغوات دي سوا دي اون دغوات باسون باغ لو بوين، مثلا ديزا من هاد النقطه نديروها هنا نيت، وعندها فيكتور نورمال ان، مزيان. الا خدينا واحد لو بوين ام، من لا دغوات خديت واحد النقطه ام هنا مثلا. هاد لي دو فيكتور كي دايرين؟ لي فيكتور اللي غنرسم دابا، هاد الفيكتور ان مع الفيكتور ا ام، الفيكتور ان مع الفيكتور ا ام. فوالا. دونك غادي يكونوا عندنا دو فيكتور اورتوغونال. يعني اش؟ يعني ان البرودوي سكالير ديالهم او الجداس السلمي ديالهم كيساوي صفر. دونك هادشي اللي مرسوم هنا كيعني اش؟ ان البرودوي سكالير ديال ان سلمي او سكالير ام ايتيغال زيرو. وهذه هي الطريقه باش كنحددو ليكواسيون كارتيزيان دون دغوات.
دونك الطريقه او لا ميثود باش غادي نخدم هي هذه. غادي ناخذ واحد لو بوين سوا ام اكس يغريك ان بوين دي بلون بي. قلنا الا كانت هاد لو بوين ام ابارتيان على droite دي، شنو غادي تشكل ليا؟ شنو غادي يكون عندي؟ خدينا لو بوين ام ابارتيان على droite دي، فين ما عجبك خذها انا ولا انا. شنو غتلقى؟ غتلقى ان ا ام سكالير ان ايتيغال زيرو. غنلقاو بلي عندنا ان سكالير ا ام ايتيغال زيرو. وكيفاش كنحددو لي كوردوني ديال الفيكتور ا ام المتجهه؟ كيفاش كنحددو الاحداثيات ديالها؟ راه وريتكم ديجا الطريقه، راه عمليه سهله. اللي ما عرفش يحدد الاحداثيات المتجهه رجع للفيديو الاول، غتلقاه في صندوق الوصف، وغادي تعرف ان شاء الله تعالى كيفاش تحدد الاحداثيات ديال ا ام. اشنو هما الاحداثيات ديال ا؟ الاحداثيات ديال ا مثلا اون جينيرال هما اكس ا ايغريك ا، والاحداثيات ديال ام حنا اللي اختاريناهم، حنا اللي حطيناهم اللي هما اكس ايغريك. شنو غادي ندير دابا؟ اكس موان اكس ا و ايغريك موان ايغريك ا، ايغريك موان ايغريك ا. مزيان. والاحداثيات ديال ان غادي يكونوا عندك في المعطيات اللي هما ا بي. دونك الاحداثيات لي كوردوني ديال ان ا بي. شنو هذا البرودوي سكالير؟ البرودوي سكالير شفنا في الفيديو السابق ان كنديرو هو لا اش هو لو برودوي ديال لي زابسيس بلس لو برودوي ديال لي زوردوني، جداء الافاصيل زائد جداء الاراتيب. يعني ا مضروبه في اكس ا عامل اكس ناقص اكس ا زائد بي عامل إيكغيك ناقص إيكغيك أ كتساوي صفر. وكتنشر هذا الخير هذا وكتلقى ليكواسيون ديال لا دوغات. تبعوا معايا في المثال وإن شاء الله تعالى غادي تمكنوا أنكم تحدوا معادلة ديال أي مستقيم. ناخذوا واحد 4 الأمثلة اللي كيكونوا بزاف. إكزومبل 1. المثال الأول ملي كتعطاك النقطة وكتعطاك الفيكتور نورمال، غادي نديرو دي لا دوغات دي باسون par le point A moins 1, 5 et de vecteur normal N 4, 2. طلب منك تحدد هادو هما المعطيات. طلب منك انت تحدد دابا ليكواسيون كارتيزيان. كيقول لك ديتيرميني ليكواسيون كارتيزيان بلا دوغات دي باسون باغ لو بوين اي دو فيكتور نورمال. بالعربيه الناس ديال اللي باقيين كيقراو بالعربيه، عندنا المستقيم دي يمر من النقطه او المار من النقطه ا ذات الاحداثيات ناقص 1 5 وذو المتجهه المنظميه اتفقنا ان 4 2. يعني عندنا نقطه وعندي متجهه. شنو غادي ندير انا؟ الطريقه اللي غادي ندير بالنسبه لهنا الناس العربيه راه مساله عاديه، سوا ام اكس يغريك appartient à P ou non، سواء هي ليكن أو لتكن M X Y نقطة من المستوى P لدينا. والشي الآخر راه كيكتبوا الناس البيوف والناس العربية بحال بحال. أشنو غيكون عندي؟ إلا كانت M كتنتمي للمستقيم D، شنو كيعني هذا؟ كيعني أن AM شوف معاه المتجهة كتبدا كتكتب المتجهة ديالك N سكالير وكدير ثاني واحد المتجهة أخرى فيها النقطة M كتربطها مع النقطة اش؟ النقطة اللي كيدوز منها المستقيم على حسب التمرين. ممكن تكون A ممكن تكون C ممكن تكون B على حسب التمرين ديالك. AM البرودوي سكالير ديالهم كيساوي صفر. ملي غنجيب لي كوردوني ديال N عندي ديال AM راه ساهلين نديروهم هنا. الإحداثيات ديال AM هما اش؟ إكس ناقص واحد، يعني اش؟ يعني إكس زائد واحد، دونك إكس بلس أن، إيكغيك موان فوالا إيكغيك موان 5. يلا نخدمو دابا برودوي سكالير. دونك 4 فاكتور إكس بلس أن بلس هاد بلس ديال القاعدة ديال البرودوي سكالير ديال الجداء السلمي 2 عامل إيكغيك ناقص 5 كتساوي صفر. ونشرها دابا وهانت لقيتي ليكواسيون. دونك 4 إكس زائد 4 زائد 2 إيكغيك ناقص 10 كتساوي صفر. دونك غتعطينا اش؟ فوالا 4 إكس بلس 2 إيكغيك. يلا 4 موان 10 موان 6 سي إيكال 0.
ثم كدير في النهايه هادو ومنه لا دغوات دي او المستقيم دي في المعادله ديكواسيون اكس 4 اكس بلس 2 زيكغيك موان 6 سي ايكال 0. بغيتي تسامبليفي ب 2 او تختزل بجوج باش تبقى لك هنا جوج اكس زائد اكس ناقص 3 كتساوي صفر، لا كذلك على حسب شنو نطلب منك من التمرين. دونك هذه الحاله الاولى فاش كيكون المستقيم كيمر من نقطه وعنده الفيكتور نورمال، عنده المتجهه المنظميه. الحاله الثانيه فاش كتكون عنده الفيكتور ديريكتور، حيت حنا العنوان ديال الفقره ديالنا فيه اون دغوات ديفيني بار ان بوين ان فيكتور نورمال. ملي كتكون فيكتور ديريكتور حنا خصنا نخرجوا منها الفيكتور نورمال. الحاله الثالثه فاش ما كتكون عندنا لا بوين لا فيكتور نورمال، ملي كتكون عندنا لا ميدياتريس او واسط القطعه. الحاله الرابعه ارتفاع المثلث. دونك اربعه الحالات غادي نخدموا ان شاء الله تعالى وغادي تفهموهم مزيان. دونك على بركه الله الحاله الثانيه دوزيام كا. دونك عندنا دو بوين، عندنا لي كوردوني ديال او ديال بي. دونك 2 موان 1 4 3. طلبوا منا نحددوا ليكواسيون كارتيزيان دو لا دروات ا بي. طلبوا منا نحددوا ليكواسيون كارتيزيان دو لا دروات ا بي. شنو غادي نديرو هنا باش نحددوا ليكواسيون كارتيزيان؟ شنو قلنا بلي ان خصنا بوين وخصنا فيكتور نورمال. نشوفوا بعدا نرسموا واحد الشيما، نرسموا واحد الشيما خفيفه ونشوفوا شنو اللي متوفر عندنا، شنو هما المعطيات اللي كاينين. دونك ناخذوا لا دروات ا بي. هادشي راه لست مطالبا انك ترسمو، هادشي كديرو غير في الوسخ باش انك تحدد شنو بغيتي وشنو عندك وشنو خاصك مازال تحددو. عندي ا بي، هادشي اللي عندنا في المعطيات. لا دغوات ا بي عندنا لي كوردون ديالو لي كوردون ديال بي، يعني عندي دو بوين لا دغوات باسون بار دو بوين المستقيم كيمر من نقطتين، ولكن ما عنديش الفيكتور نورمال المتجهه المنظميه. ما كاينش حساب المعطيات، كاينش شي حاجه فيها فيكتور نورمال، ولكن عندنا فيكتور واحده اخرى. حيت قلنا المستقيم الا ما عندوش الفيكتور نورمال راه ضروري كتعطيك الفيكتور واحده اخرى اللي هي الفيكتور ديريكتور. دونك اشنو هي الفيكتور ديريكتور؟ مزيان، دونك هي الفيكتور ا بي. كاين اللي غادي ياخذ الفيكتور بي بحال اتفقنا. كاين اللي غياخذ بي، كاين اللي غياخذ ا بي. المهم ا بي هي الفيكتور ماشي نورمال، الفيكتور ديريكتور. علاش؟ لان الا رسمنا هذا المستقيم الحامل المتجهه شنو غادي نلقاو؟ غادي نلقاو ان المستقيم منطبق مع المستقيم اللي بغينا نحددوا المعادله ديالو، حيت هذا هو المستقيم ا بي. غادي نلقاو ان المستقيم الحامل المتجهه منطبق مع المستقيم اللي بغينا نحددوا ليكواسيون ديالو. دونك ملي كنلقاو ان الحامل المتجهه منطبق او موازي للمستقيم اللي بغينا نحددوه كتسمى فيكتور ديريكتور. ملي كيكون متعامد معاه كتسمى فيكتور نورمال. دونك هنا عندنا فيكتور ديريكتور ماشي نورمال. نحددو بعدا لي كوردوني ديالها. اون لي كوردوني ديال ا بي، ما غاديش نكتب القاعده فقط غنخدم مباشره. دونك لي كوردوني ديال ا بي شحال؟ 4 موان 2 غتعطينا 2. 3 موان 1 3 موان 1 تعطينا 3 بلس 1. 3 ناقص 1 تعطينا 3 زائد 1 4. دونك هذه هي الفيكتور ديريكتور ماشي نورمال، ديريكتور. حنا محتاجين الفيكتور نورمال. شنو غادي نديرو؟ دونك ان سير وحده فيهم غنقلب لهم الترتيب، وحده تزاد ليها ناقص، وحده تغير الاشاره ديالها. دونك هنا عندي 4 ولا ندير موان 4 وهنا غادي ندير 2. كنقلبوا لهم الترتيب، راه وريتها لكم في الاول في الفيديو، وحده فيهم كنغيروا ليها الاشاره. هذه تان فيكتور نورمال على droite AB، متجهه منظميه على المستقيم AB. مزيان، دونك حددنا لي كوردوني ديال الفيكتور ديريكتور، خرجنا منها الفيكتور نورمال. اش ولا عندي دابا كمعطى؟ ولات عندي زادت ليا في المعطيات الفيكتور ان. وقلنا ملي كتكون عندنا الفيكتور نورمال متجهه منظميه وكتكون عندي النقطه، هنا مباشره كنحدد ليكواسيون حيت المعطيات متوفره. يعني غنديرو سوا ام اكس يغريك ان بوين دي بلون بي اون الناس العربيه راه وريتكم الترجمه ديال هادشي هذا. دونك كتكتبوها عادي ام ابارتيان على دغوات، هنا ما سميتهاش دي، لا دغوات ا بي. الا هما سماوها دي سميها تانتا دي على حسب السميات لا دغوات. اشنو عندي؟ قلنا كنديرو الفيكتور نورمال ياك. الفيكتور نورمال هنا شنو هي؟ سميناها ان ماشي ا بي، لا ان.
سكالير كنديرو ام هنا. اشنو هو الحرف اللي بيدي تجمع معايا اللي عجبك؟ عندك هنا او بي، سواء دير ا ام ولا بي ام، لا كذلك لا، كل واحد شنو غادي يدير، وغادي تلقاو في الاخير نفس ليكواسيون. دونك ندير انا ا ولا ندير بي، ندير بي ام ايتيغال زيرو، حيت خصني ان بوان لا droite باسون با ان بوان، خصني واحد لو بوان كي ابارتي على droite ا بي اللي هي بي ولا ا، والفيكتور نورمال راه هنا. ملي غادي نجيب لي كوردوني ديال بي ام، لي كوردوني ديال بي ام راه كيتحددوا. شنو غتعطيني؟ غتعطيني اكس موان، شنو هما لي كوردوني ديال بي؟ اكس موان 4 بي ام، اكس موان 4 y موان 3، دونك اكس موان 4 y موان 3 هما لي كوردوني ديال بي ام. هادو راه درتهم في الهامش. نكملو ايكيفوا. دونك ان لي كوردوني ديال ان هي موان 4، غنبداو بموان 4 فاكتور اكس موان 4 بلس 2 فاكتور y موان 3 ايتيغال 0. وننشرو غتعطينا موان 4 اكس بلس 16 بلس 2 y موان 6 ايتيغال 0 ايكيفوا. غتعطينا ناقص 4 اكس زايد 2 y 16 ناقص 6 زايد 10 كتساوي 0. بغيتي تحيد عليك الناقصات كترد كلشي كتقلب ليهم الاشاره كتولي عندك 4 اكس ناقص 2 y ناقص 10 كتساوي 0. بغيتي تقسم كلشي على 2 باش تختزل المعادله ديالك غتعطيك 4 على 2 اكس 2 على 2 هي 1 يعني y 10 على 2 اللي هي 5. بغيتي تخليها هكا خليها هكا. دو ومن لا droite ا بي l'équation 2x moins y moins 5 est égal 0. 2x moins y moins 5 est égal 0. صافي بهاد الطريقه باش كنحدو ليكواسيون كارتيزيان دي droite définie par un point et un vecteur directeur. مثلا كيقول لك هذاك في التمرين ممكن ما يعطيكش ا بي، يقول لك مثلا دوني ليكواسيون كارتيزيان de la droite D passant par le point A est dirigé par le vecteur مثلا يسميها ا بي ولا يسميها اي ولا يسميها على حسب التمرين. ديك ديريجي يعني اش؟ يعني ان لا دوات عنده فيكتور ديريكتور، ديك لو فيكتور اللي كيعطيك هو ديك المتجهه اللي كيعطيك هي متجهه موجهه فيكتور ديريكتور ماشي نورمال. يعني خصك انت تحدد منها الفيكتور نورمال. كاينه طريقه درتوها في السانكيم ولكن ما كايناش نذكروها باش ما يكونوش عندكم بزاف ديال الطرق. حنا غادي نعتمدوا على طريقه واحده ديال اش؟ ديال لو بوين مع الفيكتور نورمال باش ما تبقاش كثرت الطرق وغادي تلف. اما عندنا ديتيرمينون كيتيغال زيرو ونحسبوا الديتيرمينون ديال الفيكتور ديريكتور مع الفيكتور ام خص تساوي صفر، لكن غير غادي تلفكم الطريقه. دونك ندوزو دابا الترويزيام اكزومبل ملي كيكون عندنا ميدياتريس او وسيط القطعه. دونك غادي نكملو في ليكزومبل 3 غادي نشوفو كيفاش كنحدو ليكواسيون كارتيزيان د لا ميدياتريس دان سيغمون او وسيط القطعه، كيفاش كنحدو المعادله ديكارتيه لوسيط القطعه. دونك عطانا لي كوردون ديال سي و دي، les coordonnées ديال C و D طرفي القطعة. donner une équation de la droite أو donner une équation de la médiatrice du segment CD. أعطي أو أكتب المعادلة الديكارتية لوسيط القطعة CD. أشنو هو وسيط القطعة؟ دونك ناخدو CD. وسيط القطعة شنو هو؟ هو المستقيم المار من منتصف القطعة والعمودي على المستقيم الحامل لهذه القطعة. يعني اش؟ يعني دي كيمر من اش؟ كيمر من منتصف القطعة سي دي وعمودي على المستقيم سي دي، يعني كاينه زاوية قائمة تما. مزيان. كيفاش غادي نخدموا هذا وسيط القطعة؟ دونك كاين عندنا طريقتين، يا اما غنخدموا بالمسافة ولكن غتجيكم طويلة شوية. دونك هنا غادي نضطر انني نخدم بالطريقة العادية، يعني خصني نقطة ومتجهة منظميه وخصني بوين وفيكتور نورمال. منين غادي نجيب هاد البوين هادي؟ فكر مزيان. وسط القطعه هو المستقيم المار من منتصف القطعه، يعني ماشي غادي ناخذ السي ولا دي. علاش؟ لان السي و دي ما كينتميوش لهذا المستقيم اللي بغيت نحدد. انا ماشي بغيت نحدد السي دي، لا بغيت نحدد ليكواسيون ديال دي ديال هاد لا دغوات هادي سميناها دي ولا ديال طا على حسب انت التمرين ديالك. شوف النقطة سي فين كاينة والنقطة دي فين كاينة، ما كاينينش فوق المستقيم اللي بغينا نحددو المعادلة ديالو. يعني ماشي ما غاديش ناخد السي ما غاديش ناخد دي كنقطة. اشنو غادي ناخد؟ غادي ناخد لو ميليو دي سيغمون سي دي او منتصف القطعة سي دي، سوا
اي نسميوه اي ونحطوا لي كوردوني ديالهم. كيفاش كيتحدد المنتصف؟ احداثيات المنتصف هماش اكس سي بلس اكس دي سيغ دو y سي بلس y دي سيغ دو. مجموع الافصولين على جوج ومجموع الارتوبين على جوج، ماشي ناقص زائد. يعني شنو غادي ندير؟ 1 زائد 3 شحال؟ 4 مقسوم على جوج غتعطينا جوج. 7 ناقص 1 كنجمعو ماشي كندير لهم الطرح. 7 ناقص 1 شحال؟ 6 مقسوم على جوج غتعطينا 3. دونك المنتصف شنو هاد النقطة اللي درتها انا دابا؟ سوا اي لو ميليو دو سيغمون سي دي. النص العربية لتكون اي ذات الاحداثيات 2 3 منتصف القطعة سي دي. مزيان. هاد البوان عندي لقيت البوان. منين غادي نجيب الفيكتور نورمال؟ فكر مزيان. شكون هي غير هنا في الشيما شكون هي المتجهة اللي الحامل ديالها او المستقيم الحامل لهاد المتجهة عمودي مع المستقيم دي. فوالا الفيكتور سي دي. كاين اللي غيقول لي دابا دي سي، غير ما تاخدش دي اي، حيت كتكون درتي اي هنا ما تقولش سي، لا خذها كلها سي دي او لا دي سي. هذه واش فيكتور نورمال ولا ديريكتور؟ في الشك ما عرفش. دونك فقط رسم الحامل ديالها. الحامل ديالها كيكون ليها زاويه قائمه، دونك فيكتور نورمال. فيكتور نورمال. دونك قلنا سي دي. ناخذ انا سي دي، كاين اللي عاود دي سي على حسب شنو بغيتي انت اللي عجبك خذها. سي دي شنو هو لي كوردوني ديالها؟ سي دي يعني كنبدا من هنا 3 ناقص 1 شحال؟ 3 ناقص 1 4 جوج، ثم ناقص 1 ناقص 7 موان 1 موان 7 موان 1 موان 7 غتعطينا موان 8. فوالا دونك عندي لو بوين وعندي الفيكتور نورمال. اشنو غادي نكتب دابا؟ دونك لا droite D et passons par quel point? Voilà, par le point I de 3 et de vecteur normal CD de moins 8. إذا المستقيم D المار من النقطة أو يمر من النقطة I ومتجهاته المنظمية هي سي دي. دونك عندي البوان وعندي الفيكتور نورمال. باش نخدم بطريقة عادية سوا M X Y un point du plan P. On a M appartient à la droite D équivalent. اشنو هي الفيكتور نورمال هنا؟ ماشي هي N، راه هي سي دي سكالير. وشنو هي النقطة اللي غادي نربط مع ان؟ شنو هي البوان اللي غادي نربط مع ان؟ فوالا لو بوان اي. دونك سكالير هي ام ايتيغال 0. لي كوردوني ديال سي دي عندنا 2 موان 8 ها هي 2 فاكتور. لي كوردوني ديال ام شحال؟ نديرهم هنا في الهامش. ام غتعطينا اكس فين هي اي؟ اكس موان 2 y موان 3. إلا عندي الموان هنا راه كتولي بلس، حيت موان مع الموان كتعطينا بلس. دونك كتعطينا 2 فاكتور اكس موان 2 بلس ديال القاعدة موان 8 فاكتور y موان 3 إيتيغال 0. ونشرو هادشي هذا 2 x موان 4 موان 8 y موان 8 فوا موان 3 دونك كتعطينا بلس 24 زائد 24. دونك غتعطينا 2 x ناقص 8 y ناقص 24 زائد 24 دونك زائد 20 كتساوي 0. دو لا دغوات ديكواسيون ممكن نقسم كلشي على جوج باش نسامبليفي. جوج مقسوم على جوج واحد يعني x، 8 على جوج 4 y زائد 20 على جوج 10 كتساوي 0. دونك هذه ليكواسيون ديال لا ميداتريس. نعاود نوريكم غير شنو هما الافكار اللي كنخرجوا بهم. لو بوين اللي كيهمني دابا الطريقه راه ساهله، ضرب فقط لو بوين والفيكتور نورمال. كيفاش كتحدد؟ بالنسبه لا ميداتريس وسط القطعه لو بوين هي المنتصف القطعه سي دي، هذه النقطه. والمتجهه المنظميه هي اش؟ هي المتجهه المكونه من الحرفين اللي عندك في القطعه سي دي.
هذاك القطعه سي دي دير انت الفيكتور سي دي، هذيك القطعه بي دير الفيكتور ا بي، وهكذا. غتحدد لي كوردوني ديال الميليو منتصف القطعه بهذه الطريقه هذه، وتحدد لي الاحداثيات ديال ديك المتجهه اللي خديتي انت اللي شكلتي، ثم كتجي مباشره كدير سوا ام اكس y بارتيان بي ولا اما بارتيان دي. الفيكتور اللي خديتي انت خدينا سي دي ولا ا بي، ديك المتجهه كتكتبها في الاول سكالير، وديك النقطه دائما كنربطوها مع عين، ديك النقطه هي كنربطوها مع عين، وكتحسب البرودوي سكالير ديالك وكتنشر وكتلقى ليكواسيون لا دغوات. بقات لينا حاله وحده ديال اش؟ ديال لاوتور دي تريونغل ا بي، ا بي سي، ارتفاع المثلث ا بي سي. كيفاش كتحدد ليكواسيون كارتيزيان ديال لاوتور او ديال الارتفاع المثلث؟ دونك المثال الرابع l'exemple 4. Donc on a 3 points A, B, C. Donnez une équation de la hauteur du triangle ABC issu de A. أو أعطي معادلة ديكارتية لارتفاع المثلث المار، لارتفاع المثلث ABC المار من A. ارتفاع المثلث المار من A. مزيان. دونك إلا خدينا واحد الشيما باش نشوفو شنو عندنا. دونك إلا خدينا هاد المثلث هذا، مثلث كيف ما بغا يكون. دونك عندي A، عندي B، عندي C. مزيان. ارتفاع المثلث المار من A هو اش؟ هو المستقيم المار من A والعمودي على الضلع المقابل للرأس A. فوالا. دونك هو المستقيم، هذا هو اللي بالزرق، هو اللي بغيت نحدد ليكواسيون ديالو دابا. مار من الرأس A، مار من النقطة A اللي كتعطاك هنا، والعمودي على الضلع المقابل لهذا الرأس. مزيان. كيفاش كنحددو الفيكتور وكيفاش كنحددو البوان؟ هذا هو اللي كيهمني، هذا هو السؤال المطروح. عندك البوان، عندك الفيكتور نورمال، راه كتحدد ليكواسيون لا دغوات. مزيان. فكروا اشنو غادي نديرو في البوان باينه اللي هي لو بوان ا، المستقيم اللي بالزرق ما كيدوزش من بي و سي، لا كيدوز من النقطه ا. عرفنا؟ قلنا نسميو هاد لا دغوات، هاد لا هوتور نسميوها دلتا. قلنا دلتا باسون par le point A. شنو هما لي كوردوني ديالها؟ 1 2 et deux vecteurs نورمال. منين غنجيب الفيكتور نورمال؟ ثلاثه الحروف اللي عندك A و B و C. واش المتجهه A B الحامل ديالها عمودي على المستقيم؟ لا. واش المتجهه AC الحامل ديالها عمودي على المستقيم اللي بالزرق؟ لا. واش المتجهه بي سي الحامل ديال هذه المتجهه بي سي واش عمودي على المستقيم اللي بالزرق؟ اذا الفيكتور بي سي est un vecteur normal. Le vecteur BC est un vecteur normal. كاين اللي غيوقت سي بي. شنو غادي نديرو في بي سي؟ حسبوها. بي سي هانتا بي سي يعني 0 موان 5 1 موان 3. صفر موان موان 5 شحال؟ 0 موان موان 5، الموان مع الموان تعطينا بلوس دونك 5. 1 موان 3 غتعطينا موان 2. دونك عندي لو بوان ديال الفيكتور نورمال بطريقه مباشره، يعني راه ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. تشوف ارتفاع المثلث وتخلع، فقط البوان راه كتعطاك، هاي كتكون كيقول لك يسي دو ا اولا المر من ا، والفيكتور نورمال هي اش؟ هي شوف عندك ثلاثه النقاط في المثلث ا بي سي. ا كيدوز منها المستقيم حيدها، جوج اخرين كيشكلوا لك متجهه فقط. هذه هي الفكره اللي غنخدموا بها. ومباشره كنقول سوا ام اكس واي un point du plan P. On a M appartient à la droite سميناها دلتا ايكيفوا شنو هي الفيكتور نورمال؟ هي بي سي سكالير. ها هي لو بوان ام اللي حطينا حنا، وشنو غادي نحطو معاها؟ غادي نجمعها مع لو بوان ا. قال لك في التمرين او دير او على حسب النقطه اللي عطاك هو كيمر منها هذا الارتفاع هذا، وكتحسب لي كوردوني ديال ا ام. شنو هما لي كوردوني ديال ا ام؟ x c'est moins 1 y moins 2 وديال البرودوي سكالير ديالك. دونك شنو غتعطينا بي سي اللي هي 5 فاكتور x moins 1 plus moins 2 facteur y moins 2 est égal à 0 équivaut 5x moins 5 moins 2 fois y donc moins 2y
moins 2 fois moins 2 plus 4 est égal à 0, équivaut à 5x moins 2y moins 5 plus 4, donc 4 est moins 1 est égal à 0. D'où, Wamin, la droite delta d'équation 5y, ou bien 5x, donc 5x moins 2y moins 1 est égal à 0. Donc, il y a l'équation cartésienne de la droite, ou de la hauteur du triangle ABC. De la hauteur du triangle ABC. Donc, 4 ديال الحالات اللي شفنا، و4 الحالات اللي كيكونوا في التمارين. بقى لنا دابا نمشيو نشوفوا لا بوزيسيون غولاتيف ديال لي دو دروات، كيفاش كنبين ان مستقيمين متعامدين او متوازيان او فقط متقاطعين. ثم كيفاش كنحسبوا مسافه نقطه على المستقيم، لا ديستونس دان بوين ا اون دروات. هادشي كله ان شاء الله تعالى غادي نشوفوا فيما تبقى من هذا الفيديو هذا. دونك دابا غادي نشوفوا لا بوزيسيون غولاتيف دو دو دروات، كيفاش كنبين ان مستقيمين متوازيين او متعامدين. دونك عندنا لا droite D d'équation AX plus BY plus C est égal à 0. Ou la droite D' d'équation A'X plus B'Y plus C' est égal à 0. طلبوا منا ندرسوا الوضع النسبي ديال المستقيمين. دونك سي إلا كان عندنا A fois A' plus B fois B' est égal à 0. هذا كيعني اش؟ ان لا droite D perpendiculaire à la droite D' او مستقيمين متعامدين. علاش؟ لان كنحسبوا البرودوي سكالير ديالهم. البرودوي سكالير ديال اش؟ اشنو هي الفيكتور نورمال ديال هذه؟ وريتكم في الاول الفيديو كيفاش كنحددوا الفيكتور نورمال، هي ا بي. وشنو هي الفيكتور نورمال ديال هذه؟ هي ا بريم بي بريم. دونك شنو كيعني هذا؟ كيعني ان باش تبين التعامد كنديروا البرودوي سكالير ديال لي دو فيكتور اللي عندنا ان و ان بريم. الا كان الجداء السلمي ديالهم كيساوي صفر، هذا كيعني اش؟ ان المستقيمين متعامدين. دونك هنا ا فوا ا بريم بلس بي فوا بي بريم، يعني كنحسبوا هنا لو برودوي سكالير. سي ديتيرمينون، يعني كتكتبوهم هكا دابا بالترتيب، ا بي ا بريم بي بريم كتساوي شحال؟ كيفاش كتحسب هذه المحدده ديتيرمينون؟ دونك ا فوا بي بريم ا فوا بي بريم موان بي فوا ا بريم. اتفقنا؟ الا كانت هاد ديتيرمينون هاد العدد هذا الا كان كيساوي صفر، هذا كيعني ان دي باراليل ا دي بريم. دونك عندي دو دروات باراليل. الا كان كيخالف صفر، دونك عندي دو دروات سيكونت مستقيمين متقاطعين، حيت اما يكونوا متوازيين اما يكونوا متقاطعين، والتعامد راه حاله خاصه ديال التقاطع. اكزومبل، دونك عندي لا droite D d'équation 2x plus 3y moins 5 est égal à 0. وعندنا la droite D' d'équation 4x plus 6y moins ولا plus 7 est égal à 0. طلبوا منا نبينوا ان المستقيمين، مثلا قال لك مونطري كو D parallèle à D'، او لا étudier la position relative de deux droites D'. ودرس الوضع النسبي وبين انهما متوازيان. شنو غادي ندير؟ غادي ناخذ المحدده ديالي، شنو ندير فيها؟ جوج لي نومبر ماشي لي زيكس ولي زيكغال. نفترضوا مثلا هنا عندك غير اكس، شنو غدير؟ غدير بلاصتها واحد. دونك 2 3 4 6، وغادي نحسب 2 فوا 6 جوج في 6 ناقص ديال المحدده ناقص القاعده 3 في 4. دونك غتعطينا 12 ناقص 12 كتساوي صفر. قلنا الا كانت هذه المحدده كتساوي صفر، هذا كيعني اش؟ كيعني ان دي باراليل ا دي بريم. دي باراليل ا دي بريم. باش يكونوا متعامدين ناخذوا اوتر اكزومبل. دونك غادي ناخذ مثلا droite D d'équation 3x plus y moins 1 est égal à 0. La droite D', نديرو 5 ولا شي حاجه بحال هكا، نديرو 6x موان، لا
ماشي 6. Donc moins, ou l'un نديرو 2x moins 6y plus 4 est égal à 0. قال لك montrer que d perpendiculaire à d' بين المستقيمين متعامدين. شنو غادي ندير؟ شنو غادي نحسب؟ غنحسب البرودوس يعني اش؟ الاول في الاول دونك 3 فوا 2 بلوس ديال القاعده 1 فوا موان 6 غتعطينا 3 فوا 2 6 موان 6 سي ايكال 0. راه ماشي حنا اللي كنديرو كتساوي صفر، لا كنحسبوها خص تخرج ليها كتساوي صفر. دونك دي بيربونديكولير ا دي بريم. دونك عندي مستقيمين متعامدين. دونك بهذه الطريقه باش كنبينوا مستقيمين متوازيين ومستقيمين متعامدين. ندوزو دابا لاخر فقره في هذا الفيديو هذا اللي هي لا ديستونس دان بوين ا اون دروات، مسافه نقطه على المستقيم. دونك اخر فقره في هذا الفيديو هذا ان شاء الله تعالى. دونك لا ديستونس دان بوين ا اون دروات، مسافه نقطه على المستقيم. كيفاش كنحسبوا هاد لا ديستونس هادي؟ واشنا هي هاد لا ديستونس هادي؟ دونك الا خدينا واحد لا دروات دي، خدينا واحد لا دروات دي وخدينا واحد لو بوين ا، دونك باش نحسبوا لا ديستونس ديالها على المستقيم خصنا نديرو ليها لو بروجيكتي اورتوغونال، نديرو ليها المسقط العمودي. نعتبر ان المسقط ديالها هو النقطه اش. دونك شنو هو الديفينيسيون ديال لا ديستونس دان بوين ا اون دروات؟ دونك لو نومبر بوزيتيف اش، لو نومبر بوزيتيف اش، العدد اش يسمى يابلي لا ديستونس دو بوين ا على دروات دي، يسمى مسافه النقطه ا عن المستقيم دي، ويرمز له اون اكري دي ا دي. هذا الرمز هذا كيعني اش؟ لا ديستونس دو بوين ا على دروات دي، مسافه النقطه عن المستقيم دي. كيفاش كتحسب؟ نفترضوا مثلا عندنا ليكواسيون ديال لا دروات هي ا اكس بلس بي واي بلس سي اون جينيرال بلس سي ايت ايغال 0، وعندنا لي كوردوني ديالها اكس ا ايغريك ا. كيفاش كنحسبوا هاد لا ديستونس هادي؟ لا ديستونس دو بوين ا على دروات دي عمليه سهله. شنو غادي ندير؟ غادي ناخدو لا نورم ديال الفيكتور نورمال، الفيكتور نورمال هي ا بي، الاحداثيات ديالها ا و بي. شنو هو لا نورم ديالها؟ هي ا كاري بلس بي كاري. منين جبنا هاد ا كاري بلس بي كاري؟ هذا هو اش؟ هو لا نورم ديال الفيكتور نورمال المنظم ديال المتجهه المنظميه، حيت الفيكتور نورمال قلناها قبيلات شنو هو الاحداثيات ديالها؟ الاحداثيات لي كوردوني ديالها ا بي، والمنظم ديالها شنو هو؟ هو الجذر الغاسين ديال ا كاري بلس بي كاري. مزيان. والفوق شنو غادي ندير؟ الفوق غادي ندير لا فالور ابسولو. علاش؟ لان هذا العدد اللي كنحسبو هنا ممكن يكون سالب، والمسافه راه مقدار موجب، يطنو بوزيتيف. دونك شنو غادي ندير؟ غادي ناخذ هاد لابارتي هادي ماشي تساوي صفر، غير هاد الجزء هذا ا اكس، وهادي اكس و غادي نعوضهم بالاحداثيات ديال النقطه اللي عندي اللي بغيت نحسب المسافه ديالها مع المستقيم. دونك ا اكس ا بلس بي ايغريك ا بلس سي، ونحسب هذا العدد هذا وتعطينا لا ديستونس. ناخذ مثال، دونك اكزومبل، ناخذ مثال واحد نكتفيو به. عندي مثلا لا دروات دي ديكواسيون 2x بلس y موان 5 est égal 0، وعندي لو بوين ا ولا او، نشونجيو شويه هاد لي بوين او 1 موان 1 ولا 0 ولا 5 ولا اللي يعجبكم. بغينا نحسبوا المسافه ديال النقطه او على المستقيم دي. لا ديستونس دو بوين او على دروات دي est égal لا فالور ابسولو ديال اش؟ 2 x اش من x x او بلس y او موان 5 مقسوم على اش؟ لا نورم ديال الفيكتور نورمال، ماشي هاد لي بوين، لا هاد الاعداد اللي كاينين هنا 2 كاري بلس 1 كاري. الا كان ناقص كدير بين قوسين، اما راه ديما زايد اللي كاينه، اتفقنا؟ الا كان سالب راه كدير داك العدد بين قوسين، وملي غترفع السيطان راه كتمشي للاشاره. وغادي نعوض شنو هو المفصول ديال او؟ هو واحد، دونك جوج في واحد. شنو هو يكريك او؟ هو صفر ناقص 5 مقسوم على اش؟ جوج سيتان هي 4 زائد واحد، غتعطينا جوج في واحد جوج ناقص 5 مقسوم على جذر 5. جوج ناقص 5 ناقص 3، القيمه المطلقه ديال ناقص 3 على جذر 5. رد البال، راه هنا كيخرج لك عدد سالب وتخليه، راه المسافه مقدار موجب. دونك شنو هي القيمه المطلقه ديال ناقص 3؟ هي 3 على جذر 5، دونك غتعطينا
3 racine 5 sur 5. Donc, la distance du point E à la droite D est égale 3 racine 5 sur 5. بهذه الطريقة باش كنحسبوا مسافة نقطة على المستقيم. وقس على ذلك يعني فقط غتغير هاد الأعداد اللي كيكونوا هنا A و B و C وتغير الإحداثيات ديال A وخدم الأولى والثانية والثالثة تضبط هاد الأمور هادو إن شاء الله تعالى. دونك هادو هما الفقرات اللي كاين عندنا في الأناليتيك ليتود اناليتيك دون دغوات دراسه تحليليه للمستقيم. هاد الفقرات اللي عندنا يعني خصك تعرف تحدد ليكواسيون كارتيزيان ديال دغوات في 4 الحالات. ملي كتعطاك الفيكتور نورمال وكتعطاك البوان، ملي كتعطاك الفيكتور ديريكتور وكتعطاك لو بوان، ملي كتعطاك فقط لا ميدياتريس يعني ما عندكش البوان ما عندكش الفيكتور نورمال، ثم الا بغيتي لا هوتور دي تريونغل ا بي سي او لا اي تريونغل كيف ما كان. ثم شفنا كيفاش كندير ليتود غولاتيف دو دغوات، كيفاش كنبينوا متوازيان كيفاش كنبينوا متعامدان. ثم شفنا كيفاش كنحسبوا مسافه نقطه على المستقيم لا ديستونس دان بوين ا اون دغوات. في الفيديو المقبل ان شاء الله تعالى غادي نشوفوا ليتود اناليتيك دان سيركل، غادي يكون مقسم لجزئين. يعني غادي نشوفوا كيفاش كنحددوا المعادله ديال الدائره في جميع الحالات ديالها، شنو هي لا ريبريزونطاسيون بارامتريك ديال السيركل. من بعد غادي نشوفوا لا بوزيسيون غولاتيف ديال هذا السيركل مع هاد لا دغوات، حيت درنا لا دغوات بوحدها السيركل بوحدها. ومن بعد غادي نشوفوا كيفاش كندير لا بوزيسيون غولاتيف الوضع النسبي ديالهم بجوج اذا تلاقاو شنو غادي يكون عندنا. ونتمنى انكم تفهموا هذا الشيء هذا وتضبطوه مزيان. واي حاجه ولا اي سؤال ما فهمتوه او لا اي فقره بغيتوني نعاود نشرحها في الفيديو المقبل كمدخل للفيديو الجاي ان شاء الله تعالى، فقط كومونتي لتحت وكتب اي حاجه محتاجها ولا اي حاجه بغيتيها. والا كنتي فاهم وضبط مزيان فقط حط كومونتير يكون زوين. وما تنساوش لايك سبسكرايب زر الجرس باش اي جديد يوصلك انت الاول. شكرا لكم، الى لقاء اخر.